السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا برودكسيون دو ايكري اللي عندكم في لاباج 181. غادي نشوفوا الصفحه 181 عندكم فيها ايفالواسيون اي كونسوليداسيون. الوغ كما العاده غادي نقراو الاسئله اللي عندكم ولا التمارين اللي عندكم، غادي نشرحوهم وغادي نجاوبوا عليهم. نبداو بالسؤال الاول. عطاوكم complète le texte avec les mots qui conviennent. شنو complète le texte؟ c'est-à-dire غادي نكملوا ولا غادي نتمموا النص اللي معطي لكم بالكلمات اللي عندكم هنايا. الوغ الكلمه الاولى عندكم entretenu، عندكم commune، propre، ordure، clair، poubelle، protection، l'environnement، quartier، citoyen، nettoyer، déchets، وعندكم في الاخر agréable. هادو هما الكلمات اللي غادي ناخذوهم ونحطوهم في لو تكست. انا غادي نشرحوهم باش نعرفوا المعنى ديالهم، عاد من بعد نشوفوا بلايصهم. الكلمه الاولى عندكم entretenu. اشنا هي entretenu هي c'est-à-dire الحاجه كتكون en bon état. مثلا كنقولوا je sais pas مثلا une plage ولا une école bien entretenue، c'est-à-dire l'état ديالها ولا الحاله ديالها مزيانه، elle est en bon état. كومون كنقولوا هي الجماعه، مثلا لا كومون ديال انزكان ولا الجماعه ديال انزكان. بروبر هي نظيفه. اوردور ازبال. كلير شي حاجه ستادير كنقولوا كلير كتكون واضحه ولا مزيانه. بوبيل الازبال. بروتيكسيون الحمايه ولا الحفاظ. لونفيرونمون عندنا هو البيئه. ان كارتيي ستادير الحي. سيتويان كنقولوا سيتويان هو واحد المواطن. نيتويي كنظف. لي ديشي الازبال ولا البقايا ديال هذا. اغريابل شي حاجه اللي كتكون زوينه، ستادير كتكون بون ولا بون، ستادير اللي كتعطيني واحد لو سونتيمون ديال البليزير، شي حاجه اللي كتكون مزيانه. الوغ نبداو بالنص. عندي ما ميزون اي سيتوي بري دو لا مير، يعني هذا اللي كيهضر لكم كيعاود لكم كو سا ميزون الدار ديالو كاينه قريبه من البحر. لا بلاج اي بيان شنو غادي نقولوا كو لا بلاج اي بيان انتروتونو، c'est-à-dire l'état ديالها مزيان. elle est en bon état. on ne trouve aucun ما كنلقاو حتى شنو aucun déchet. فوالا ما كنلقاو حتى شي ديشي. لي زوفريي الخدامه ولا العمال ديال لا كومون، العمال ديالاش ديال الجماعه ديال لا كومون. passe tous les jours de bon matin. passe tous les jours de bon matin pour شنو pour nettoyer. كيدوزو كل صباح pour nettoyer باش كينظفوا. alors غادي نشوفوا لو سابل كيفاش داير. لو سابل est propre، لو سابل نقي c'est-à-dire الرمال نقيه. l'eau de la mer est claire، يعني الماء ديال البحر il est clair. mon père me conseille، الاب ديالي كينصحني دو جوتي. شنو جوتي كوا؟ دو جوتي لي زوردور. عندكم هنا لي كتلاحظوا بلي لي لو بلوريال، يعني الكلمه اللي غتكون هنا اوتوماتيكمون غادي تكون في لو بلوريال. mon père me conseille de jeter les ordures dans les poubelles. فين كيتلاحوا لي زوردور اوتوماتيكمون في لي بوبيل. je conseille à tous mes amis voisins du شنو. alors il conseille كينصح les amis voisins ديالو c'est-à-dire الاصدقاء الجيران ديالو ديال لو كارتيي ديال الحي. de participer à quoi؟ de participer à la protection de l'environnement، باش يشاركوا في la protection ديال الحمايه ولا الحفاظ على البيئه. c'est ainsi que la plage هكا la plage reste agréable، كتبقى agréable يعني كتبقى مزيانه، كيكون عندنا حنا واحد لو سونتيمون ديال لو بليزير. mon père me dit، الاب ديالو تيقول ليه si tu veux devenir un bon citoyen protège bien ton environnement. voilà الاب ديالو تيقول ليه الا بغيتي تكون واحد المواطن صالح، ان سيتويان هو مواطن، protège bien ton environnement يعني حافظ على البيئه ديالك. هكذا غادي نكون جاوبنا على السؤال ولا التمرين الاول.
دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني ولا السؤال الثاني. طلبوا منكم de décrire un membre de ta famille. شنو هي décrit؟ هي وصف. décrit يعني وصف ليا un membre شي فرد من العائلة ديالك. شنو غادي تقولوا في la description؟ vous allez décrire غادي ديروا la description physique، غادي ديروا la description ديال ses qualités ou la description vestimentaire. شنو هي la description physique؟ description physique كنت ديجا قلت لكم هو يعني الشكل ديالو الخارجي، شعرو كيفاش داير، عينيه كيفاش دايرين، نيفو، وجهو، كتافو، يديه. الوغ هنا كنديرو une description physique سي بون. الحاجه الثانيه عندكم description de ses qualités. لي كاليتي هما المميزات، كل واحد فينا ولا كل انسان يكون عنده دي كاليتي، يعني يكونوا فيه شي حوايج زوينين. كنقولوا هذا مثلا ذكي، هذا سخي، هذا هادوك هما لي كاليتي. و troisièmement عطاكم de faire la description vestimentaire. vestimentaire يعني الملابس الخارجيه، شنو يكون تيلبس، يعني شنو كيسكيلمي. vestimentaire راه كتلقاو فيها فيتمون. الوغ هنا غادي نعطيكم بعض الجمل اللي تقدروا تستعنوا بهم باش ديروا هاد لا ديسكريبسيون اللي طلبوكم. ما غاديش نعطيكم لا ديسكريبسيون كامله، مي غنعطيكم quelques phrases que vous pouvez utiliser. يعني في la description physique vous pouvez écrire مثلا il a les cheveux bouclés، يعني شعره il est bouclé. sinon تقدروا تكتبوا elle est blonde. هنا فاش كتقولوا il و elle، il بالنسبه للمذكر و elle بالنسبه للمؤنث. elle est blonde. blonde c'est-à-dire اللون ديال البشره ديالها بيض ولا فاتح بزاف. elle a les cheveux elle a les yeux verts، عينيها خضرين. elle est mince il est mince c'est-à-dire هو ضعيف. هادشي اللي درنا دابا عنده علاقه بلا ديسكريبسيون فيزيك. قلنا il a les cheveux bouclés، elle est blonde، elle a les yeux verts، il est mince. سي بون. هادو عندهم علاقه بلا ديسكريبسيون فيزيك، يعني كتوصف ليا الشكل ديالو هو كيفاش داير ولا الشكل ديالها هي كيفاش دايره. نشوفوا دابا لا ديسكريبسيون ديال لي كاليتي. لا ديسكريبسيون ديال لي كاليتي تقدروا تقولوا مثلا il est généreux. كنقولوا quelqu'un qui est généreux شو اللي كيكون سخي. ou bien elle est honnête. alors il بالنسبه قلت لكم il بالنسبه للمذكر و elle بالنسبه للمؤنث يعني بنت féminin. elle est honnête يعني elle est sérieuse. كنقولوا quelqu'un qui est honnête. ولا elle est intelligente يعني ذكيه. il est calme يعني هادي. هادو 4 ديال لي كاليتي اللي تيقدروا يكونوا عند une personne. سي بون. هادو عندهم علاقه بلي كاليتي. نشوفوا دابا qu'est-ce qu'on peut dire بالنسبه لا description vestimentaire. description vestimentaire تقدروا تقولوا il porte habituellement un costume gris. alors هنا غتلاحظوا بلي كنقولوا اشنو تيلبس vestimentaire c'est-à-dire les vêtements. اشنو هذاك الشخص تيلبس. هنا vous avez le choix. تقدروا تقولوا il porte un pantalon مثلا noir، il porte un pantalon jaune. il porte par exemple je sais pas un t-shirt gris. alors هنا كتبت لكم il porte habituellement un costume gris. مثلا كيلبس غالبا ولا في اغلب الاحيان واحد لو كوستيم غري. sinon elle porte un long manteau blanc يعني كتلبس واحد لو مونطو اللي هو اللون ديالو الابيض ولا بلون. ولا elle porte une chemise rayée كتلبس ولا لابسه واحد لا شوميز واحد القميجه غيي هي مخططه فيها الخطوطه ديزين. ولا تقدروا تكتبوا une chemise مثلا فيها لي كارو جو سي با كتلبس une jupe مثلا. هنا غادي تشوفوا شنو السميات ديال الملابس. un pantalon une jupe une chemise un t-shirt une jaquette شي حاجه بحال هكا. سي بون. alors comme ça غادي نكون وصلنا لا فان ديال الفيديو ديالنا. j'espère bien تكونوا استفدتوا.